صباح الخير عليكم الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع الاخوان. صباح الخير من الواد واعر، واد الواعر جنب البحر الخوت. هاد المنظر رائع، بيت اليوم جنب البحر. لقطات بانورامية من هنا من واد الواعر الخوت. دراري بزاف ديال الكاميوات، اغلبية ديالهم كاين اللي كيبات هنايا، كاين اللي مولف هاد البلاصة هادي، واخا كاين خلاو هادي ولكن الدنيا راه مأمنه في هاد البلاصة هادي الاخوان. كاين الامان وكاين les gendarmes هنايا، على brigade ديال les gendarmes هنايا كتبات مأمن. منطقة الواد الواعر. كاين station، كاين الجامع، station الجامع هنايا تا هو كاين كلشي. كاين واحد ال marché صغير في هذاك station. واحد العملية اللي غادي نوريها لكم بالنسبة للناس اللي عندهم الهايو هادي، راه يقضيو به بزاف ديال الاغراض من غير تشارجي و décharger. راه كاينين حوايج اخرى كيتقضاو بالهايو، وانا غنوريك واحد الحاجة منهم دابا اخوت. نركبو الكابري هو الاول ديال الهايو. كاين البرد، راه هرب واحد الجلابه كبط مع راسي. المهم حنا ركبنا دابا الكابلي ديال الهايو وغادي نمشيو نتوكلو على الله نديرو واحد العملية. كابلي ديال الهايو كتهز معاك السواد ديال الهايو، ها هما. كدير ال contrôle ديالك الصباحي. ركبت الكابلي الدراري باش الكابلي اللي عنده علاقة بالهايو كي démarrer الهايو. الهايو خوت كندير ليه هاد الخدمة هادي، كنسد بيه الباب، ديما كنسد بيه الباب صافي. كنعس ولا مرتاح شي بلاصة اللي ما كنكونش شايق فيها كنسد بيه الباب الاخوان صافي. ما كيعرفش بنادم منين غي. واخا هاد الفيديو هذا اللي شافو شي واحد من اصحاب الحسنات راه غادي يستافد منه. شنو هذه هي الطريقة، كتهبط الهايو صافي. الا جا بنادم غريب ما عندوش علاقة بهذا الشيء هذا راه ما كيقدرش، ما كيعرفش منين غيبدا هذا الشيء هذا الخوت. العملية هذه الا ما كانش العساس وكتمشي هكا في شي بلاصة اللي شوية شي بلاصة مديره ما مرتاحش فيها، راك غادي يعني شي بلاصة بغيتي تنعس تنعس مرتاح راه كدير الطريقة هذه صافي. الهايو كيطيح على الباب، كيبقاش كيموت الباب صافي، ما كيبقاش الطريقة، ما عندوش كيفاش يشحل. ما خطا كان شي حريفي تا هو عنده contact ديال الهايو هادي راه يقدر، ولكن لا حاشا واش الحريفي يديروا بحال هكا. المهم راه كاين وكاين بنادم من باب الاحتياط وصافي. المهم هادشي كاين الاخوان. واد الواعر، منطقة الواد الواعر، الناس باقا ناعسه الصباح هذا صافي. ناضي كنادي الاخوان، غنحيد الكابل هذا لا attention لا تنسى، لا نسى بنادم لا تنسى هاد الكابل هذا وتحرك شو الدراري راه مشكل، راه كيتقطع، كيدير circuit في الباتريات، كيدير بزاف ديال المشاكل. ديما بنادم يخدم به ويحيدوه، هو لا مرضيتيش مع البال كتنساه في اي وقيته تقدر تنساه و démarrer il faut غتبراكي وكلها هكا ما غيشاش. المهم الانسان يحضر عقله ويخدم بعقله. حيدت الهايو وهذا كان الخوف. تحية طيبة من الواد الواعر. البارح شديتو ضروري، فرانيت مع البحر حدايا وداكشي صافي. دابا الامور مزيانه. منطقة الواد الواعر. غادي نمشيو نتوكلوا على الله ان شاء الله الخوت. démarrer ال camion. منطقة الواد الواعر بالصحراء المغربية، جانب محيط أطلسي. توكلنا على الله، بدينا الاخوان. شديت كملت، خرجت من ال parking الوادي، بت هنايا في الواد الواعر. المنطقة باردة بزاف وكاين البرد دابا، وصدقت بت البارح هذا البحر غادي يعدي شوية وفكرت، ولكن الاخوان مع الطريق والعيا وهادي بقى فيا ما يزيد شي بلاصة اخرى. دابا حاليا راني غادي في اتجاه ديال اخفنير، اتجاه ديال اخفنير ان شاء الله. ومن هنا نيت نوريكم هذا المقطع هذا ديال واد الواعر اخفنير. واخا ما كايناش مسافة بزاف، المهم هذا المقطع هذا تا هو راه مزيان. مقطع الاخوان ديال الواد الواعر اخفنير، ولا نادي كندي تا هو، ولا في المستوى، ولا الطريق هذا في المستوى. هي صابح البرد هنا في النواحي هنا ديال اخفنير، صابحه القضية باردة. في الليل كان الجو مزيان، ولكن دابا صباح البرد. اخفنير قرية ديال الحوت، منطقة اللي معروفة في الحوت بزاف. الصراحة هاد المنطقة كاملة ديال الجنوب كاملة يعني فيها الحوت، فيها جودة عالية ديال فيها واحد الحوت، فيها كمية كثيرة ديال الحوت والجودة. المناطق الجنوبية كاملة. تقريبا من هاد البلاصة هادي، من اخفنير ولا من طنطان، كاين الحوت تبارك الله موجود. الموقف تي كاين القهاوي ديال الحوت موجود، الحوت هنا من طنطان وتا جاي. صافي ولا ال double voie مزيانه. كاين هنايا الصيادة هنا في هاد البلاصة هادي، مخيمين ديما مخيمين. شوف الناس، بنادم عنده la tente حاطه وخدام كي القصيبه ديالو، عايش الحياة ب0 درهم. والله هاد الناس هادو هنا اللي في جنب البحر ديما كنشوفهم صراحة. كاينين الناس كيجيو طوموبيلات وكيباشي الطوموبيل وكيبقى مريح، كيجيو طوموبيلات كيبلاصي الطوموبيل ديالو وكيجبد القصبة وكيريح جنب البحر. الطريقة مزيانه حتى هي ديال القصبة مزيانه، بنادم كيحيد بها stress، يحيد بها شحال من حاجة. سبيبه سبيبه تقضي بها الغرض.